مرحبا بكم في فوق سور، البرنامج اللي يحكي على حق النفاذ الى المعلومه وحريه التعبير. قبل ما نمشيو للكار دو فينال باش نقدم لكم لي دوز اكسبير نتاعنا ضيوفنا اليوم. هاجر ترابلسي، مرحبا بك. مرحبا بك كريم. هاجر هي رئيسة جمعية جو اكت وعضوة في هيئة النفاذ إلى المعلومة. تو نرجعوا لهيئة النفاذ إلى المعلومة وعلاش النفاذ إلى المعلومة مهم في حياتنا وخاصة بالنسبة للشباب. ضيفنا الثاني كريم الحاج عيسى. شنو حوالي كريم؟ عسلامة كريم ومرحبا بك. كريم مدير برنامج الشفافية في منظمة ارتيكل 19 شمال افريقيا والشرق الاوسط. خلينا نرجعوا لحق نفاذ المعلومة. برشا ناس يقولوا هذه حاجة بعيدة علينا، ما نعرفوش شنو، ما نعرفوش شنو تصلح. كيفاش اليوم كشابة ولا شاب تونسي يتفرجوا فينا توا كيفاش يهمهم الموضوع هذا حق نفاذ المعلومة؟ صحيح، هو برشا من الناس في بالهم اللي الحق النفاذ إلى المعلومة يصلح للصحفيين والمجتمع المدني أكثر. هو صحيح يصلح لهم برشا، لكن زاد المواطنين العاديين وخاصة الشباب قلنا اللي هما زاد يعملوا برشا مطالب نفاذ إلى المعلومة. يجيو في مناظرات يشاركوا فيها، يحبوا يعرفوا علاش ماخذوهم، شنو معايير الاختيار، شكون هم الاشخاص اللي هي انتفعت ب دي بوخس ولا حاجات من النوع. نعرف معناها الشاب مثلا ولا الشابه تونسيه عندها مناظره باش يدخل مثلا وظيفه عموميه وكان ما يقبلوهش، وهو مقتنع ولا هي مقتنعه اللي عندها في المعايير نتاع المناظره هذه نورمالمون يتقبل، ينجم يقدم مطلب باش يفهم علاش ما تقبلش. هكا شنو نفهم من كلامك؟ هذا مثال. ينجم هو يطلب علاش هو الملف بتاعه تم رفضه. ينجم يكون هو ما عندوش شرط من الشروط، ينجم هو يطلب شنو شروط الترشح، كان هو ما في بالوش بيهم، ولا معايير الاختيار، والا النقاط نتاع الاشخاص اللي هما مترشحين واللي تم قبولهم. حتى كان فما في بعض الحالات فما نقاط يعطيو نقاط، مش في كل الحالات لكن فما في بعض الحالات فما نقاط ياخذوهم. حاجات من النوع هذا. فما عدة تقارير اللي قامت ضد حتى معناتها تلامذة يطلبوهم، حاجات من النوع هذا. فما برشا مطالب تقدموا بهم طلاب في الجامعات، وإلا حتى اللي لوجوا على خدمة ولا تقدموا في مناظرات. كريم، كيفاش اليوم حق النفاذ إلى المعلومة كيف يخدم حياة لي جون في تونس، كوا لي زيتوديون ولا حتى مش اتوديون، لي جون اكتيف ولا لي جون النيت اللي نقول لهم لا لهم في خدمة، لهم في فورماسيون ولهم يقراوا اليوم، كيفاش تنجم الحق هذا يخدم مصالحهم في حياتهم تاع كل يوم؟ هو حق النفاذ للمعلومة تولد ساعة مرتبط بالحقوق الكل. هو حقك في التعليم، هو حقك في الصحة، هو حقك في السكن، في بيئة سليمة، في كل شيء، وما استثنى حتى حد، لا كهول ولا شباب ولا أي فئة من الفئات الهشة ولا الأقليات ولا غيره. دونك الشباب كيفهم كيف غيرهم من المنتفعين بالقانون عندهم الحق، كسوسوا شباب أنجاجي ولا مش أنجاجي، باش يستعمل حقه في النفاذ إلى المعلومة، باش يعرف ولا باش يطلع على معلومات رسمية تملكها الدولة، كسوسوا في الجامعة اللي يقرأ فيها، في الليسي اللي يقرأ فيه، في السبيطار اللي يمشي يداوي فيه، وإلا في الحومة اللي يعيش فيها من عند البلدية اللي هو يسكن في المحيط نتاعها، على قضية قلقته وإلا على أي معلومة أخرى ينجم يستعملها في حياته اليومية. أما كيف شنو القضايا مثلا ينجم يطلب عليهم هذه الحق النفاذ للمعلومة؟ اليوم برشا شباب شفناه انجاجي حتى في فترة الأزمة الصحية في الكوفيد، شفناه انجاجي باش يعرف شنو ما الموارد اللي حطتهم الدولة على ذمة السبيطار اللي هو يسكن بجنبه، شفناه شنو ما البلدية شنو قاعدة تعمل كم أكسيون باش تعقم الطرقات، شفناه حتى باش يشوف اوبورتونيتي ينجم هو ينخرط فيها باش يدعم مجهود الدولة في مكافحة الكوفيد بار اكزومبل. معناها نجموا نشوفوا الحق نفاذ المعلومة كأنه طريقة للمراقبة والمحاسبة متاع السلطة.
اونتر اوتر هو مراقبه ومحاسبه، لكن هو زاد مشاركه. هو تجعل باش تكون مشاركه ومن بينها مشاركه الشباب فاعله، اللي ما تنجمش تشارك في الشان العام وانت ما عندكش معلومه. هي ايضا المحاسبه كيف ما قلنا هي مكافحه الفساد. المعلومه شرط اساسي تقريبا في كل مجالات الحكومه المفتوحه، الاوبن جوفرمنت بشكل عام. وتوا كونكريتمون اسكو كالعاده كي نبعثوا ورقه البروسيدور كومبليكي برشا، لازم نلموا برشا اوراق باش ناخذوا المعلومه اللي حاجنا بها ونقعدوا نستناو عامين ما ناخذوهاش، والا اسهل اليوم باش نتحصلوا على المعلومه اللي حاجنا بها؟ اليوم اسهل برشا. اليوم عندنا برشا ضمانات، اولهم القانون، ثانيهم هيئه النفاذ الى المعلومه. الاجراءات ايضا هي من بين الضمانات اللي جابها القانون. واليوم المواطن عنده منظومه كامله تحميله حقه الدستوري في النفاذ الى المعلومه. وكونكريتمون كيفاش مثلا خذينا ليكزومبل اللي شفناه مع هاجر بكري شويه، اللي فما طالبه ولا طالب تونسي عمل مناظره وما خذاوش، وهو مقتنع اللي عنده احسن النقاط في الكريتير الكل، كيفاش يعمل باش يعرف علاش مش هو تخذاه وتخذى حد اخر الى اخره؟ الاجراءات سهله وما فيها حتى استثناءات تقريبا. وانا ننصح الشباب والى المواطن بصفه عامه ساعه اول حاجه باش ما يخممش في الاستثناءات، لانه حقه مطلق. ثاني حاجه الاجراءات بسيطه، ورق عادي والا نموذج يلقاه في مواقع الويب نتاع الادارات اللي هو مهتم بهم. 4 شروط: اسمك واللقب، عنوانك، المعلومه المطلوبه شنية، وشنية صيغه النفاذ، تحب تاخذها في صيغه الكترونيه، نسخه ورقيه، ولا تطلع على عين المكان. هذه امثله فقط يعني. هكا. وفي قداش تجاوبك الاداره؟ الاداره تجاوبك في 20 يوم، مع انها عندها الحق باش تمدد في المده هذه اذا كانت المعلومه معقده شويه تزيدها 10 ايام، لكن زاده نجم تجاوبك في 5 ايام اذا المعلومه ما عندهاش، وتجاوبك في 48 ساعه اذا المعلومه تمس من حياتك او من حريتك. معناها ما بين 48 ساعه وشهر، هذوما لي ديلي تقريبا من بين 48 ساعه لشهر، هذا هما. وكان ما تجاوبنيش الاداره بعد شهر شنو ينجم يصير؟ شنو نجم نعمل انا؟ زوز مسارات. المسار الاولاني انك تتظلم عند رئيس الاداره هذا، الوزير، البي دي جي، المدير العام نتاع المؤسسه، تقول له راجع روحك بالكش ما خفيت القرار الغلط. والمسار الثاني هو المسار القضائي عند هيئه النفاذ للمعلومه. والمسار القضائي كيفاش يصير؟ معناها سوبوزون ديما هذا جون ما لقاش حقه، طلب المعلومه ما جاتوش، دونك كي يمشي لهيئه النفاذ للمعلومه شنو يصير وقتها؟ أنا حبيت نأكد على الإجراءات نتاع النفاذ للمعلومة، وهذه في بعض الحالات تلقاها مش موجودة. يعني ساعات واحد يقول لك عملت مطلب نفاذ وهو يمشي توجه للإدارة ومشي يسألهم، قال لهم بربي حبيت نعرفك الحاجة، دونك الشفاهية راهو ما يعتبرش حقك في النفاذ للمعلومة. الحق هذا لازم يكون فما كتابي معناتها فيه حتى ديشارج، معناتها اوصل ايديا، الوصل الايديا هذاك هو اللي باش يضمنك انت حقك من بعد. يعني كيف باش تتوجه انت للهيئه. الكتابي نجم يكون ايميل زاد، نجم يكون بريدي. ايميل الحاجه الوحيده اللي هي اليوم فيها اشكال يكون ظريف اللي ما نتاكدوش الميل اللي انت بعثته هو الميل الرسمي. يعني لازمك نسخه من الايميل هذاك اللي باش تحتفظ به، اللي تقول انت بعثت حاجه تثبت اللي انت بعثت الايميل هذاك. لكن في البقيه الكل لازمك تكون اما عندك وصل ايديا، يعني ان ديشارج طبع لك ديشارج، والا انت بعثت بالبريد مضمون الوصول هذاك اكوزيت او ريسبسيون. دونك كي تمشي تتجه الهيئه لازمك نسخه من هذه الكل، نسخه اللي انت بالحق راك انت عطيت مطلب نفاذ الى المعلومه، واللي الاجال هذيك وفات تاع 20 يوم. يعني الاجال تكون استكملت الاجال القانونيه 20 يوم، تجي تعطي نسخه وتكتب تعمل مكتوب وتقول فيه اللي انت راهو فما الحاله اللي هو ما يجاوبكش بالكل اللي يعتبر رفض ضمني، وينجم هو يراسلك يقول لك راني ما نجمش نعطيك المعلومه هذه وانت ما اقتنعتش بالاجابه. يعني هو جاوبك وقال لك لا راهي هذه الاجابه هذه راني ما نحبش نعطيها لك خاطر هي سريه مثلا، ولا قال لك اي حاجه اللي هي ما قنعتكش انت. دونك انت في كل حالات تنجم تمشي للهيئه. وشنو يصير الهيئه كي تاخذ الملف هذايا؟ شنو المسار نتاعو؟ تاخذ الملف هذايا تعطيه رقم، دونك تولي عندك قضيه فيها رقم هذاك تابع به ويتدرس، يصير فما تحقيق.
داخل الهيئه، يعني تراسل الهيكل المعني، تمشي تبعث له تقول له راهو عندك قضيه، اعطينا تفضل اعطيونا الوثائق هذيا، مدنا بالوثائق هذيا باش ينظر فيها مجلس الهيئه نشوفوا كان هي قابله للنفاذ ولا لا. دونك المسار هذايا هو ينجم يجاوب يزيد يبرر، يقول علاش ما عطاش ويبدا يحكي وهكذا بالطريقه هذه، تحقيق هذا نسميوه. ومن بعد يتم البت في القضيه هذه والهيئه تاخذ قرار نتاعها. قرار الهيئه هذه وهذه حاجه مهمه باش تكونوا تعرفوها، اللي قرار الهيئه هو ملزم للهيكل، يعني هو قرار لازم تطبقوا الهيكل المعنيه. ميرسي هاجر، ميرسي كريم. قبل ما تعداو للربع النهائي الاول، نحب نقول لكم اللي احنا اليوم في بن عروس في البارتناريا اليوم مع راديو هدرة وجمعيه انتج. نلقاكم بعد الجينيريك في الكارد فينال الاول.